أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن بعد التلاوة شكرا بعد التلاوة. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. علم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان.
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان
فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله العظيم زيادة في شرف النبي صلوات الله عليه وتسليماته وآل بيته الكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن وارفعنا بالقرآن واشفنا واشف أمراضنا ببركة القرآن يا من لا تغفل ولا تنام. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. أعنا اللهم فيه على الصيام والقيام وقراءة القرآن. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا اللهم تلاوته آلاء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم لا تقل
تقبض أرواحنا إلا وأنت راض عنا يا الله. اللهم اختم حياتنا بالإيمان، واختم حياتنا بالقرآن، واختم اللهم لنا منك بخاتمة السعادة أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.